السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل جيل بيعيش لحظة واحدة، لحظة بتفصل بين الماضي والمستقبل، لحظة بيتغير فيها مفهوم القوة ومين فعلا اللي بيملكها. من أول ورقة نقدية لحد أول كوين رقمية، الإنسان دايما بيدور على الثقة. بس السؤال الحقيقي، لسه بنثق في مين؟ البنوك ولا الشركات ولا الحكومات ولا الوقت اللي جه نثق في بعض؟ في عالم مليان أنظمة بتتحكم، ظهرت شبكة اسمها باي نتورك، شبكة قررت تبني الثقة من الأول وجديد، مش بالكود ولا بالعقود لكن بالناس نفسها. من هنا بدأت الثورة، ثورة بتجمع بين البلوك تشين والذكاء الاصطناعي عشان تبني أول اقتصاد لا مركزي حقيقي، اقتصاد عادل شفاف ومبني على المشاركة البشرية. في الوقت اللي البنوك بتهد الحلم، باي بتبني واقع جديد من مجرد فكرة من جامعة ستانفورد لمجتمع عالمي من ملايين الرواد. دلوقتي وانت بتتفرج على الفيديو ده، النظام المالي القديم بيتفكك قطعة قطعة وبداله بيتولد نظام جديد اسمه اقتصاد الثقة. استعد، لان اللي جاي مش مجرد تحديث تكنولوجي، اللي جاي ثورة مالية عالمية بتبدأ من موبايلك ومنك انت. تابع للنهاية عشان تفهم ازاي شبكة باي بتغير قواعد اللعبة وبتبني اول اقتصاد عالمي بالناس مش ضدهم. اشترك معانا لو انت مش مشترك وفعل زر الاشعارات عشان يوصلك كل جديد. الصندوق اللي هيقلب النظام المالي العالمي، بداية نهاية الفيدرالي وولادة اقتصاد جديد. من سنين كان في سر بيتناقل بين نخبة العالم، صندوق ذهبي مش مجرد ذهب ولا كنز، ده صندوق سان جيرمان، صندوق اتخبى فيه مستقبل البشرية نفسها. في ناس قالت عليه خرافة وفي ناس قالت ده مشروع روحي، بس الحقيقة ان الصندوق ده حقيقي جدا وبيبدأ يتفتح دلوقتي. سنة 1729 واحد اسمه الكونت سان جيرمان، عبقري وفيلسوف ومصرفي غامض، قال لهم هتيجي اللحظة تتغير فيها البشرية ويتوزع فيها الغنى بالعدل. وساعتها ضحكوا، بس هو كان بيفكر في المستقبل، في اليوم اللي الفلوس نفسها تتغير. اللي محدش كان يعرفه ان الصندوق ده اتحول مع الوقت لسان جيرمان تراست، صندوق سيادي ضخم بيتقال ان فيه تريليونات من الاصول الذهبية والمعادن النادرة، والاخطر ان الاصول دي كانت تحت رقابة البنوك المركزية بس اتسجنت جوه النظام الورقي القدير. يعني كل مرة بتسمع عن أزمة اقتصادية أو تضخم، اعرف إن في حاجة وراء الكواليس، في نظام بيتنفس آخر أنفاسه ونظام تاني بيستعد يتولد مكانه. في سنة 2008 لما العالم وقع في أزمة الديون الرهن العقاري، الناس افتكرت إنها نهاية مؤقتة، بس اللي حصل كان إعادة تشغيل مش إصلاح. النظام المالي القائم على الدين والفائدة والتضخم اتكتب له النهاية بطيئة، ومن ساعتها في حكومات ومؤسسات سرية شغالة على نظام جديد اسمه الكيو اف اس، النظام المالي الكمي. النظام ده مش مجرد تحويل الكتروني، ده دماغ كوني بيراقب كل معاملة في لحظتها وبيمنع الفساد قبل ما يبدأ. تخيل ان فلوسك تبقى مربوطة بترددك الحيوي، جسمك نفسه هو المفتاح الدخول لحسابك، مفيش تزوير ومفيش سرقة، كل شيء بيتسجل على بلوك تشين كوني. بس هنا بقى وسط التحول ده كله طلع كيان غريب بسيط لكنه عبقري، مش تابع لبنوك ولا الأنظمة القديمة، شبكة باي نتورك اللي بدأت كأنها تجربة صغيرة لتعدين العملات بالموبايل، لكن الحقيقة إنها كانت جزء من الخطة الكبيرة، خطة تحرير الاقتصاد من احتكار النخب. تخيل انك تقدر تشارك في شبكة مالية عالمية من غير جهاز تعدين، من غير مصرف، كل اللي معاك موبايلك وثقتك. ده مش خيال، ده الواقع اللي بيتنفذ دلوقتي. وشبكة باي بتثبت للعالم ان الثقة ممكن تكون اقوى من الذهب. في اللحظة اللي العالم كله بيتكلم فيها عن التضخم، في شبكة جديدة بتتبني على صمت، بتحضر لشيء اسمه التحول العظيم. وساعتها مش هتكون العملة اللي في جيبك هي اللي بتحدد قيمتك، لكن اللي بتقدمه للعالم. بس قبل ما نفهم المستقبل لازم نرجع ونسأل ليه النظام القديم اتبنى بالشكل ده وازاي هيتفك، وايه علاقة الكيو اف اس والباي والستيلر بكل ده. كل نظام وليه عمر، وزي ما بيقولوا اللي يعيش على الخداع يموت بالحقيقة. النظام المالي اللي حكم العالم ل100 سنة بدأ يتفكك
قطعة بعد قطعة. اللي حصل ان العالم كان ماشي على نظام دين مركزي اسمه الفيدرالي الامريكي، هو اللي بيطبع الفلوس وهو اللي بيحدد قيمتها وهو اللي بيقنعنا ان التضخم شيء طبيعي، بس الحقيقة هو السرطان اللي اكل ثروات الشعوب. كل ازمة مالية بتحصل البنوك تطبع فلوس جديدة، الناس تفتكر انها اتحلت، لكن اللي بيحصل فعلا انهم بيسرقوا المستقبل. عارف يعني ايه؟ يعني كل دولار بيطبع بيقلل قيمته اللي في جيبك، بيسحب من جهدك وانت مش حاسس. 2008 البنوك بتنهار، 2020 العالم كله بيتقفل، 2023 التضخم يضرب اوروبا وامريكا في وقت واحد. كأن النظام بيقول انا مش قادر اكمل، وفي الخلفية ناس قليلة جدا كانت بتجهز البديل. هنا بيبدأ يظهر العقل المالي الكوني، الكيو اف اس كونتيوم، نظام جديد مش مبني على الديون لكن على القيمة الحقيقية. كل اصل له بصمة طاقية، كل حساب له تردد فريد، يعني مفيش غش، مفيش تلاعب، مفيش وسطاء. تخيل حسابك البنكي مرتبط بنبض قلبك، كل عملية ليك بتتسجل في لحظتها، مش على سيرفر في بنك لكن على شبكة كونية لا مركزية. الفساد هنا مستحيل لأن النظام نفسه واعي، وبينما المؤسسات القديمة تتساقط زي الدومينو، النظام الكمي الجديد بيتمدد في صمت، من الفاتيكان للبنك الدولي للصين، وحتى أمريكا نفسها بدأت تستعد للانتقال. كل ده بيحصل وإحنا مش واخدين بالنا. في تكنولوجيا طلعت من الهامش وبقت في القلب، البلوك تشين، مش مجرد كود أو معاملة رقمية، دي اللغة الجديدة للثقة اللي بتربط بين الإنسان والنظام بدون وسيط. ومن هنا بدأ يظهر التعاون الغريب بين إكسلام وستيلر والباي نتورك، واحدة بتمد السرعة والتانية بتمد الثقة، نظام مبني على التحقق البشري مش على خرزميات جشعة بتستهلك كهرباء الدول. باي قالت مش محتاج تكون مليونير عشان تدخل اللعبة، كل اللي محتاجه ان الناس تثق فيك. ومن هنا اتولدت فكرة شبكة الثقة، الناس بتختار من 3 ل 5 اشخاص يعرفوا فعلا يثقوا فيهم، بيتكون بينهم دائرة الامان، والدوائر دي كلها هي اللي بتحافظ على سلامة الشبكة. يعني ببساطة لو حد حاول يعمل 1000 حساب مزيف مش هيقدر يخترق النظام، لأن الثقة هنا مش بتتباع، بتتبني. دلوقتي فهمنا ازاي النظام القديم بينهار وازاي النظام الكمي والبلوك تشين بيحضروا البديل، بس السؤال الكبير وازاي الدمج مع ستيلر والسعر العالمي جي سي في هيحول ده كله لثورة مالية حقيقية. في الوقت اللي العالم كله كان بيتكلم على انهيار الدولار، في شبكة كانت بتتبني في صمت، بتتبني من الناس مش من الحكومات، اسمها باي نتورك. الناس افتكروها لعبة، قالوا تطبيق تعدين بالموبايل مستحيل ينجح، بس اللي مفهموش ان الفكرة مش في التعدين، الفكرة في الثقة. كل شخص بيشارك بيمد خيط من شبكة الثقة العالمية، كل دائرة امان بتتحول لعقدة جديدة في البلوك تشين، وده معناه ان النظام ده مش محتاج كهرباء ولا سيرفرات ضخمة، هو قائم على البشر نفسها. الثقة البشرية هي المحرك مش الآلات. بس باي ما اشتغلتش لوحدها، وراها نظام تاني، نظام في القوة جديدة في الرؤية اسمها الإكسلام وستيلر، اللي أسسها نفس الناس اللي حطوا بذرة الفكرة في الروبل، لكن غيروا المعادلة تماما. ستيلر استخدمت بروتوكول اسمه الاس سي بي، نظام قائم على الثقة الموزعة بدل المنافسة، يعني المعاملات بتتأكد مش بالسباق لكن بالاتفاق، وده اللي خلاها أسرع وأوفر وأأمن. في الوقت اللي كل الشبكات كانت بتحاول تبقى متوافقة مع الاي في ام، النظام القديم اللي اتبنى سنة 2014، باي قالت لا، مش هنقلد حد، هنبني من الصفر على بروتوكول ستيلر. وده كان المفتاح. باي وستيلر بتساوي سرعة تنفيذ مهولة، استهلاك طاقة شبه معدوم، وثقة بشرية حقيقية. يعني أول نظام بلوك تشين بيجمع بين التلاتة في وقت واحد. وهنا بيظهر العنصر الثالث، العملة اللي هتكون المقياس العالمي الجديد، عملة مش بتتبني على التعدين ولا على المضاربة لكن على قيمة المجتمع نفسه. كل ما النشاط يزيد كل ما الثقة بتزيد، العملة تكبر قيمتها. يعني الأول مرة القيمة مش جاية من وول ستريت ولا من بنوك مركزية لكن من تفاعل الناس، من الشغل، من الإبداع، ومن الثقة. باختصار الفلوس بقت إنسانية. في لحظة العالم بيحاول يلاقي حل لأزمته، باي وستيلر والسعر العالمي الجي سي بي
خلقوا نموذج جديد، نظام بيشغل نفسه بنفسه، مش محتاج طاقة ولا طباعة ولا بيخضع لسيطرة دولة أو بنك. نظام بيقولك لو أنت حقيقي فأنت بتملك مكانك في الاقتصاد الجديد. بس ده مش مجرد نظام مالي جديد، دي بداية عصر كامل اسمه الويب 3، واللي فيه الذكاء الاصطناعي هيمسك بإيد البلوك تشين عشان يبنوا سوا اقتصاد لا مركزي عادل وشفاف ومبني على الإنسان مش على رأس المال. في اللحظة اللي كانت فيها الشركات العملاقة بتتكلم عن الذكاء الاصطناعي كأنه خطر على البشرية، كانت باي شايفة الصورة الكاملة. مش الذكاء الاصطناعي هو العدو الحقيقي هو الاحتكار. لأول مرة في التاريخ الذكاء الاصطناعي والبلوك تشين بقوا على نفس الفريق، مش واحد بيتحكم في التاني لكن الاتنين بيكملوا بعض. البلوك تشين بيقدم الثقة والذكاء الاصطناعي بيقدم العقل، مع بعض بيبنوا حاجة اسمها الاقتصاد الذكي. تخيل معايا الاي اي بيقدر يراقب كل معاملة في النظام ويكتشف الغش في لحظتها من غير ما يحتاج شرطة أو بنك مركزي. وتخيل إن العقود الذكية بقت بتتعلم من تصرفات الناس، يعني النظام بيتطور ذاتيا وبيفهم السوق لحظة بلحظة، مش بيتوقعك زي خوارزميات الإعلانات لكن بيخدمك زي مساعد مالي ذكي بيفكر لمصلحتك مش لمصلحته. الذكاء الاصطناعي في منظمة باي بيشتغل على 3 مستويات. 1. التحليل الذكي للسوق، بيتابع حركة النشاط داخل الايكو سيستم وبيحدد اولويات التطوير او الدعم. 2. توزيع الثقة، AI بيراقب دوائر الثقة وبيحسب مدى المصداقية بناء على التفاعل الواقعي. 3. الاستدامة الاقتصادية، النظام نفسه بيتعلم ازاي يحافظ على التوازن بين العرض والطلب من غير تضخم ومن غير سيطرة مركزية. وده مش خيال علمي، دلوقتي في مشاريع داخل منظومة باي بتستخدم الاي اي فعليا في التحقق من الهوية الKYC وفي تحليل نشاط السوق داخل المتاجر الرقمية. الذكاء الاصطناعي مش بس بيشوف البيانات، ده بيشوف القيمة اللي ورا البيانات. وليه تجمع ده كله؟ البلوك تشين زائد الذكاء الاصطناعي زائد الثقة البشرية تكون النتيجة حاجة واحدة، نظام مالي واعي مش بيتعامل بالأرقام لكن بيفهم المعنى ورا الأرقام، نظام عادل بيكافئ اللي بيبني مش اللي بيحتكر. لأول مرة الذكاء الاصطناعي بيخدم الإنسان مش بيستغله، والناس بقت تفهمك مش بتتحكم فيه. اللحظة الفاصلة، العد التنازلي للثورة المالية بيبدأ من هنا. على مدار السنين كنا بنسمع عن البيتكوين والإيثيريوم وعن الميم كوينز، لكن اللي جاي مش مجرد كوين جديدة، اللي جاي هو نظام جديد بالكامل. من هنا من قلب شبكة باي بيبدأ التحول اللي هيعيد رسم خريطة المال العالمي. شبكة باي مش مجرد بلوك تشين، دي منظومة بشرية، اقتصاد مبني على الثقة وعقل مدعوم بالذكاء الاصطناعي وسعر بيبدأ يدمج فعليا داخل الايكو سيستم يجيس فيه القيمة المجتمعية الحقيقية. القيمة مش ورق، القيمة هي الثقة، واللي يملك الثقة يملك المستقبل. الخبر اللي قلب الموازين، محفظة اوكي اكس سجلت رسميا الباي كوين ضمن قائمة الاصول، وده معناه ان المرحلة الجاية خلاص بتبدأ. التداول اللامركزي الدي اكس داخل الايكو سيستم مش حلم بعيد، ده بيحصل فعلا من دلوقتي. انت مش بتتفرج على السوق، انت جزء من صناع السوق الجديد. كل مستخدم في شبكة باي بيشارك دلوقتي في لحظة ما بتحصلش غير مرة كل قرن، لحظة تحرير المال. الفلوس لأول مرة بتخرج من قبضة المؤسسات وبترجع تاني للناس. لكل شخص ساهم احفظ التاريخ ده، 22 فبراير 2025 اليوم اللي بدأ فيه العد التنازلي لنهاية النظام المالي القديم. اللي جاي مش مجرد تداول، اللي جاي ثورة مالية شاملة، واللي مستعد مش هيبص ورا تاني،